مرحبا يا شباب، اليوم راح نعلمكم شغلات مهمة جدا تنتبهوا لها قبل لا تفوتك الفرصة. شلون تحصلون على skin هذا الملك؟ مثل ما تشوفون، هذا ملك كعك الزنجبيل، ال skin الاسطوري كلش حلو. مثل ما تشوفون، هذا يعني ال skin مجاني 100%. شلون تحصلونه؟ بطريقة جدا سهلة. فبداية الحدث يا شباب، لا تصرفون القطع اللي عندك على شغلات ما تسوى. مثلا مثل ما تشوفون، راح تجمع الحلوى، تقدر تبدلها بهاي النقاط، فتقدر تشتري بيها كتب، تقدر هاي. فالافضل لا تشترون اي شيء. من خلال نهاية الحدث راح تقدرون تحصلون 4650 قطعة نشتري بيها هذا ال skin، وراح اذكركم، راح اسوي فيديو ثاني اراويكم شلون اشتريت ال skin. فالطريقة يا شباب، مثل ما تشوفون، تجون من هنا على هذا الحدث، تسوون المهمات. مثل ما تشوفون، هاي المهمات، كل ما تجمع نقاط اكثر، يعني نقاط حلوة اكثر، راح توصل للنهاية. طبعا اكو بيه جوائز مجانية، مثل ما تشوفون هاي جوا. الجوائز اللي فوق لازم تفتح بفلوس، تقريبا 6000 دينار. من توصل للنهاية، النوب راح تجمع ذن القطع اللي بالاخير، مثل ما تشوفون، وراح تحصل على النقاط الاضافية، وراح تقدر تشتري هذا ال skin مجانا يا شباب. فالافضل تجمعون، تشترون. مثل ما تشوفون، 4600 قطعة، تقدرون تشترون هذا ال skin مجانا ويبقى وياك دائما باللعبة. اذا استفدت تابعونا، في امان الله.